في ببرونة ميرو لشوف اذا كبوها ولا لا. في عندي ببرونة سند، بعطيك انت ببرونة ميرو وانت ببرونة سند، كل يوم بتحطوها بتمكم بتناموا بالليل، بتاخذوا رضعة منها وبتحطوا راسكم بتناموا. شو هاد؟ ورجيني لهون شو جبت انت؟ وين هدول؟ هدول تيشرتات؟ يا بسم الله، هاتوا لنشوف. هدول التيشيرتات وصينا عليهم ووصلوا، يا عيني ويا ليلي. شوف شوف شوف، تعالوا لنشوف. بتعرفوا مشان يقيسوهم مرة واحدة. انزلوا قدامي لتحت، انزلوا لتحت اثنيناتكم، يلا. الحقوني ولا الحقوني حتاكلوا سيريلاك، والله لا هشمكم تهشيم. انزلوا انزلوا قدامي، العمش سطلوا مخي. قال انا عم بشكي له، عم اقول له اخوي عم ياكل، عم قال لي وانا باكل سيريلاك، وانا باكل سيريلاك. عمل لي زين. تعالوا الحقني انت ابن امك، الحقوني، تعالوا. اجتماع، اجتماع العائلة كلها، اجتماع العائلة. تفضلوا تعالوا نشوف التيشيرتات هدول، نشوف ايش وضعهم. يلا هات لهون لشوف انت. اعطونا. هات هذا شو، ايش هدول مقاسات؟ هذا large، هذا large. هلا نحن اكثر شيء جايبين large صح؟ ليش حاسه medium؟ هذا medium، هذا medium، هذا small. وهي انا عم بصور من تليفون نانسي، هلا هي ما عارفاني رح تنصدم. حبيت اسلم عليكم بس هيك على السريع واكمل مشواري. وهي انا عم بصور من تليفون نانسي، هلا هي ما عارفاني رح تنصدم. حبيت اسلم عليكم بس هيك على السريع واكمل مشواري. فصل ايش اسمه؟ وين وين نانسي؟ إيه؟ سنود؟ ما مبين عليكم سن. ورجيني. اوه هل هاي شو large وهيك؟ ايه كثير صغيرة. هلا هيك انا عامل لك، بتجيب لك اثنين X large. هاي كثير صغيرة هاي. عندهم ال large هيك. هلا هاي اعطيني شوي. ها شو رايكم؟ هي لإلي. اول شيء اعطون اعطون هاي لهلك، هاي ال large هيك. شوفوا لي هالرسمه، شوفوا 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 شوفوا. هاي من شان انا برايي 5 الشهر نعمل الاحتفال او 6. لا، 6. يا 5 يا 6. 6 انت صالون وما صالون. طب روحي 5. كيف نحن عندنا؟ خلينا قبل ما نسافر نعمل احتفال عيد التحرير. ها؟ إيه، احسن ما انه بعد ما نرجع هيك ساعتها شوي. من 7 ل 12 13 او 13 14 لحتى بس نكون. بس ثواني، طيارتنا السبت. على فكرة طيارتنا 7. 7 الشهر. عوني القطنية مرتبة. لا حلوة. قطنيتها كتير حلوة. بتجنن. ايه. بعدك. ورجيني لشوف. جبت للصغار. جبت لكن للكل. فرجيني بلا تبع الصغار. هلا ابوك بتشتغل معه هي اللي بايدي هلا بظن. ايه أنا والله محمد جاي بوقت يعني غير عم يعيش شكل. الاحتفالات كلها. وكثير كبار هدول على الاولاد. هن هدول هيك، هدول جايين ضب. طلعوا كيف هن جاي هاي سنة جايين ضب معلم. طلع لعمرة. هن ليبرا. شايفين بين الفضايح لعمى. كثير حلوة بس. بين الفضايح. انت بدك 2 X large او 3 X large من هذا القالب؟ لانه قلبها صغير. عن جد عن جد كثير حلوة هاي للسنود. شوفوا ما شفتوا انه لسه بدي مونجارو انا؟ لا عمري، هاي للسنود. هذا علم سوريا ماما. سوريا؟ ايه هذا سوريا، لكن عشان تعرف علم هذا شو سوريا. عم تطلع شو هالرسمه، شو هاد؟ شفت؟ هلا حلوين. سوريا بيقولوا سوريا بتلفظ سوريا، هي اسمها سوريا، عرفتوا؟ يعني كاتبين اسمها صح هون. هي سوريا. حاطين شدة فوق الياء. ها؟ ما بعرف هي توسخت ولا مسخ، ما بعرف. هلا هاي ميرو سنود تمام؟ هلا ميرو شوي. والله عمي بظن هاي ابوكي بتزبط معه. خلص ما في غير انا معلم، انا يمكن ومرت عمي والشغالات بدنا X large للشغالات. ايه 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 رح يطب عليهم مزبوط معلم. انت 2 X large ولا 3 X large؟ بس بدنا هدول شو بيعمل؟ بدي صبرهم عندي. ضيق شوي. بدلهم. ايه. في بدلهم؟ ايه ايه. ممتاز. ايه ايه. Medium. هاي لأنك كويسة تلبسها. لا لا صغيرة. لا بدهم بدنا والله هاي على بدنا قدي، ما أربعة، تشوفها هيك. بدنا أربعة 2 X large. 4 2 X large صح. ايه ايوه. هاي شو لا؟ للاحتياط جيب وحدة 3 X، شو رأيك؟ ايه 3 ب2، ايه 3 بوحدة. هون هون فيك ترجع يعني هدول بدلهم. عندك هاي ال medium. Medium كثير صغير يعني علي انا. ايه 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 medium انت وحدة صح؟ ايه وحدة. خدتيها؟ ليك. Okay، وهي تبعت الاولاد تنتين. بدنا عندك يعني. عندك وحدة 2 3 عمي بتزبط معه صح؟ شو معك انت؟ لا small لبابا. اوه بدنا نبدل منيح منهم، بس حبيت والله، حبيت النوعية كثير قطنيتهم. لا هاي السمول لإلي منيحة، وهاي ال medium تعطيه بابا large، خليه يكون مرتاح. لا هاي منيحة ال medium. يا عمي قصيرة. okay خذ ال large، لكن بدنا نرجع وحده اثنين ثلاثة أربعة خمسة ستة. ايش والله بابا فرجيني. كم وحدة أنت جايب؟ علي طلبته أنت. ريتشو محمد بياخذ كمان ريتشو. كلهم معي. جايب وحده زيادة لقلبها. ايه محمد بياخذ large. محمد وين ال large؟ مزبوط اخي محمد وين ال large؟ لا ما هاي ال large، هاي ال large لاخوي محمد. خليه يجربها. لا لا بتزبط بتزبط، هاي هي هاي هي بتزبط. لكن عنا بدنا نجيب للاحتياط هلا وحده لقلبها. اي وحده، اي وحده قياس قلبها medium ولا large؟ هلا انت خذي اللي بدك اياه بعدين انا لك لا مشان اعرف. small medium medium، هذا شو؟ medium كلهم. ما بعرف هي قياس قلبها بظن هي. هاي بتمشي. ايه خلص. لكن عنا هون أربعة، بدنا بدنا خمسة يا معلم. هلا سؤال، فينا نجيب نفس. يا عيني عليكم، يا عيني على اجواءكم اللي انا بحبها كلها. هيك شو؟ بالشوق والترحاب. ايوه يا عيني عليكم، يا عيني الدنيا بحسنها الجذاب. ايوه ايوه خلص اليالنجي هون. سلام يا سلام، هذا للحمص. حلوة حلوة. ايوه يا عيني على النون، حلوة على النون. الصيف. إيه. لا تسأل كيف، لا بالله. ايوه ننوش، قلاية الاغنياء. حبيبي ما حاط التليفون. والله حاطه هون، بدي اجيب مقوي لهون، ما بعرف حبيبي، ما بعرف وين لاقط عشان شبكة الجيران. ايوه انا هون لحقتكم قبل ما توقعوا. thank you so. بدنا ناكل. ايه هو عم تطرطش ثواني. رقع يا ولد، شكله رقع. اعطونا شغله. حطوا شيء. لا حط شيء. طرطشنا الدنيا. انا مشاني. ايوه يا اختي، ايوه يا ننوش. اليوم لازم تجهز الاغنية السورية. اغنية اليوم لازم تجهز، واذا قدرت بكره رح نشوف، ومن غير حقوق ومن غير ترخيص عشان الكل يستخدم. ايوه يعني احتمال كثير كبير بكره ننشر الاغنية ان شاء الله. ايوه يا ننوش غطيها، ما فيك تغطيها بشيء. كبه ما عملتوها. كبه موجودة ليك. ها؟ لانه تقريبا خلصنا، ما بقى كثير، مو؟ ايه بس بدي اطبخ. فتوش عملتيه ما عملتيه، ما حدا عم يسوي شيء، ما بعرف عم تشتغلوا. لا عم تعملوا thank you so الفتوش. عملتوا سلطة؟ يا حبيبي انت الفتوش بايدك بالعادة بتعملي. يا عم مش بدي حالي حاجة، بس بتعملي اليوم بس نسيت اشيك على القياس. الفتوش بيجوا بدي اعمل لهم اكبر من هيك نحن، مو؟ يلا عادي عادي، شو رح تتغير الطعمة شيء؟ ما رح تتغير. بس نحن بنحب. يلا عادي عادي مو مشكلة، كلهم بيتعلموا، بيطلعوا ستات بيوت من هون. غير شكل بيطلعوا بيعرفوا الشيفية السورية، عرفتوا؟ طيب اللي قال البطن بستان صدق علي ما علي صدق، واللي قال الله خلق اخين ما خلق عقلين كمان صدق. عم نسأله شو مواصفات فتاة احلامك، شو بيقول لي؟ رياضية، بتعرف تعمل لي كيك. طيب اخوي لو سألته هالسؤال لإلي بقول لكم انا تكون طبيخة، تكون اكلاتها طيبة، تكون حلوة، تكون يعني هيك، فهمتوا شلون عندي انا تركيز باشياء معينة يعني. ايه ف وينه ابن امه؟ وانت ابن امك؟ ها؟ علي ما علي ابن امك انت. اثنيناتكم هلا عم بكتشف فيك اشياء جديدة. وينك؟ وينك جوز الرياضية؟ لك عم بصرح شعري. عم تصرح شعرك؟ ورجيني ايش في، ايش عم تعمل؟ شو هاي؟ ايش عدة make up؟ هي لا هي. ايش هدول؟ مو make up هدول، هيك ترطيب بشره وحماية شمس، لانه من هون مشان حماية من الشمس، ايوه. وهيك شغلات. ايوه، ايش هاد؟ وهي مشان تحت العين، هذا الاحمر. ايش هاد؟ انتبه شوي شوي، حقهم غالي. ايش جايب هون؟ ايش سيروم من الفندق هدول؟ منين هدول؟ هدول مشان يزبطوا من الفندق هدول؟ لك لا، هدول هيك حجم صغير مشان السفر. ايوه ايوه، نفس ال brand. بيجي deodorant، بيجي هذا مشان. لك. ايوه. اوه، عنده اشياء لبشرته اكثر منك. ايوه، مهم يرحم جدك، ما بشتغل معك غير على الكهرباء. لك مشان يعني. ايوه، يعني واحد بدل ما يحرك ايده بتتعب ايده، مو؟ أيوة. فبده لحالها تتحرك. ايوه، ايش في كمان؟ ايش شو هاد؟ هذا للشعر، هيك مشان نغذي الشعر. هاي هاي، انت بالله عم تحكي كل هدول بتستخدمهم؟ ايه، كل يوم تقريبا. ايوه، يعني انت بتهتم بحالك كثير. ايه، وهي هيك يعني اذا كان في مناسبة مشان انه واحد يخفي foundation هاد شو هاد؟ ايه، انه مشان العيون. foundation عن جد؟ foundation رجالي، هذا لون برونزي. بتستخدم في إيه. في بس هذا مالي حيضت منه. يعني في foundation للرجال؟ لك. ايوه. اسالهم، كون هي الماركة معروفة لانه. ايوه. ليش هيك طبيت لي اياه على الارض؟ حقه ترى. غالي يا. ترى ترى يا الله، شو عنده اغراض. لا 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 لا، الوضع في خطر. مبسوطة أمي؟ خلص ماشي، خلص foundation ك وتعال. استغفر الله العظيم، شو هاد؟ علي ما علي، عم استخدم اشياء العم النسوان ما عندهم، كل هدول بيستخدمون. لك تعال شوف، تعال شوف هالشوفه، انت تعال بيرك هون، تعال تعال شوف هالمصيبه، تعال تعال شوف دلال امي، تعال تعال، لا تدللوا اولادكم، لا تدللوهم يا اخي، اتركوا الشاب، خلي ابوه يستلمه، اتركوه، لا تحطيه، طلع عمره 20 سنة وانت عم تهزيله قبل ما ينام. تعال شوف هالمنظر، تعال بعد روح لهيك. ايش في؟ تفرج، شو هدول؟ والله علمين بحياتي أنا غير اني انا بحلي على الصبح مشان ما امشط شعري، ما بعرف. طلع شيء قال foundation هذا للرجال. ايه. لا، هذا كثير هيك. هذا للشباب قال، هاي في حالات يعني ما بعرف ايمتى بحطها. انا بحطهم بحالات المناسبة يعني. في مناسبة عنده. يعني شو؟ شو ما بتحطه؟ عم يعمل ما بحطه، الله يفضح عينه. لا ما دخل، لا لا، هو اهتمام، لا لا، هو بس لخبركم شغله، هلا في منكم كثير عم هو محمد هو هيك هيك طبعه. هو من نوع الاهتمام، بس شاب بيهتم بحاله، ما لا قصة. يعني عم بشتغل. بس انه انا بالنسبة لي مو اشياء غريبة علي، فانا ماني مستخدمها، وانا ما عم اقول لك انت غلط، فاهم علي؟ بس شو، بس يعني over شوي. ايه يعني عرفت؟ انا عم بشتغل اليوم إيه. بقسم بالمستشفى، معي 10 بنات. ايش فيك؟ يبا اجى الكلب. عينه. اجى الكلب. يا هيك ليش خربت لي اياهم؟ امبارح نص ساعة انا عم برتب. مشان تعرف امك تدللك اكثر مني، مشان تعرف امك تدللك اكثر مني. ايش عملت معك؟ تخيل اجت لهون على الامارات امي، بعت معها طقم ذهب، عبيت لها 4 شنط، كم كيلو؟ 80 واكثر. 100 115 كيلو. افضح عينك، دفعنا اشترينا شنطه هونيك ما كفي، افضح عينك. غير اغراض. ابنها دفع بالطيارة $18، نقرت مخي. دفع ايه، دفع $18 بس، قال لي يحكي معها، شفت اخوك دفع $18. قلت له نسيتي انت وقت جيت؟ اخر العنقود. شو لا ما اخر العنقود، اخر العنقود عندنا بنت. صبيان. من الصبيان ما في غير انا وهو، ما ادري شلون صارت، ايش بدنا نساوي؟ تذكرت ال $18 لقيتها قد الدنيا. شوفوا هدول الجوز، هدول احاديثهم، انا في مكان وهن في مكان، عرفتوا؟ okay تعالوا لكم. شو حياتي؟ انا جيت. انت جيت، يلا. شو حماتي اللي انت حياتي؟ شو عملتوا؟ حماتك عم تعمل فتوشات. عملت يا عيني على اليالنجي، يا عيني شمموني. ما يا اختي. انا ما كنت. بس كانه توابله قليله. طيب يا اختي، بس توابله قليله بالعادة بتاكل. لا. لا. هلا بدو. ايوه، ضفتي لها طحينه هذا للحمص؟ ايه. ليش حاسه لسه بده شوي طحينه؟ امي كمان قالت لي. انا حسيت هيك لانه لونه مبين. الليمون، ماني والله ما كترت. حط ليمون اذا بدك حمد. ما بده ليمون. حاجته حاجته. كترت لما افتحها هاي ما خلص. لا بجر فيها اتركها. هلا عم تطلع البخار من قلبها؟ نسيتها طلعت هون، نسيت انا. عم قول انا صار لي شي ثلث ساعة مخليكي، كنت عم بطلع عم بشوف عدة ال make up عند اخوي. شو؟ عنده كثير اشياء بيستخدمها. بالفعل طلع بشرته عم تلمع. نانسي، في شيء عم يستخدمه لازم اساله عنه. والله العظيم. اساله عن ها طلعي شوفي شو عم يستخدم، استخدمي من عنده. والله والله مرت عمي طلع من جوا عم يلمع الولد. هلا محمد. ايه. يكون ماسكاه. بيهتم بحاله كثير، بيهتم بحاله، برافو عليه. لا لا والله برافو عليه. هلا انا بس انه foundation طلعت هيك، أنا طلع بيستخدمه بالمناسبه، بس انا بستخدم foundation، بس هو احسن مني بتعرفوا، لانه هذا foundation خاص للشباب، انا بستخدم ال foundation تبع النسوان بالكليبات. لا ما دخل. ها؟ هو ال foundation درجات. انه هي وقت الكليبات وهيك من ال quality قوي بيطلع اذا في غبرة ايش من كان، ها بيطلعها طبيعي. الكاميرا، عرفتوا؟ فلناخذ نحط طبقه بسيطه، والممثلين وهيك كلهم بيستخدموه. بس هو عم يقول فيه للشباب، بدي اشوفه هذا. في مكياج خاص للشباب. مكياج مو مكياج يا جماعه، مو مكياج. تروحوا اخوي. مكياج في كمان تغسيل البشرة. ايوه. في. نانسي طلع عم يبرق، طلع عم يبرق، دخل على المكتب، انا ما قلت له، بس طلعت عليه يعني مشان ما اورجيه انه انا ندمت يعني على الحكي اللي حكيته معه، لانه استلمته كبيت له اياه وكلهم بالمغسله. بس مشان ما اورجيه انه ندمت طلعت ضربت هيك، والله عم تلمع بشرته. فانت ما بدي اقول له انا عرفتي شلون اخوه كذا وهيك، بعد ما تنمر عليه وهي، انت قولي له انه شو عم تستخدم هيك لحالك، عرفتي؟ بطريقة ايه والله عجبتني. عم يلمع الصبي، عم ناخذ ابر نضاره نحن يا اخي احيانا، لحتى من المشر احيانا بتتعب من الاضاءة، برا البيت، الشمس، العيش، يعني الشمس الهاي. في عندك مسامات البشرة. ايه. هي طبيعي. انت اساليها، عرفتي؟ خلص انا بقول. او اساليها لاختي، ما بتعرف شو بيستخدم؟ بلا ما انا اقول له لاخوي حتى. يعني لا اخوه ما بده يحضر ال story هون بده يشوفه؟ لا ما له بلكي طلع له. والله اذا طلع له على تيك توك، هدول على تيك توك لو ما عم ينشروا بس على تيك توك. بلكي بعتوا له اياه. بتعرف صاحبين الخير. ذبابة بعدي من هون. صاحبين الخير كتار. حط لك. ايوه ايوه المتبل. هذا متبل. هذا المتبل يعني، بس حماتي بده طحينه. حطت. والله حطيت. ليش كثير اخو عمي جاكل. الطحينه وين؟ الطحينه وين؟ الطحينه اللي عم تستخدموها؟ والله حطت ليه؟ هاي مع انه هاي منيحة، هاي الطحينه معروفة يعني. والله حطيت هلا شفتها انا ما بعرف صراحة. خلص بلا ما يطلع ثقيل. يا سلام على الصحن. حياتي حنبلش بالمدفوس. يلا بلشوا، خلونا ناكل يا اخي. المونجارو على فكرة بلشت تشتغل معي انا، ولا ما بتخليني اكل. انا ما كنت يا هلا الضحك وين؟ اخوي محمد شو بده ياكل بايده؟ انا بحطه جنبي بنقعد انا وانتو. لعلمه ولا مرة بحياته اكل بايده ولا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الله اكبر، ما شاء الله. منهنه ومعذب. منهنه ومعذب. نبلش بالرز بهذا الوقت بنكون احنا قلينا الكبه والسمبوسك والباب هلكوني كثير البنات، والله مو البنات، اولادنا. يا ريتشو قضيت عليها قضي. وين بدي اغسل؟ وين بدي اغسل؟ لا بلا المطبخ. فوق ما ريحتكم منها رايحة جاية عم تغلي قدامي. احيانا هي وبالهوا بمسكها انا والله. شايفين هيك تركيز؟ هي وبالهوا بتلاقي سحبتها والله. انت بتعرفي عم دخل الدبين؟ مين؟ سند. شلون عم يدخلوا الدبين؟ رايحين جايين رايحين. خلص يا حبيبي، وين القفل؟ قفلي وريحوا حالكم. والله قفلت. عم تحطوا اكل للقطط؟ ايه عم ياكلوا. okay شباب طلع. ليش ما فضيت الرمل تبع القطة؟ ايه صحيح، مشان يصير يعملوا بقلبه. ايه ايه معك حق. يلا حبيباتي شغلوا لي لحظة، شغلوا لي شغلوا لي شغلوا لي. ايوه اي ايوه يلا يا ننوش. يلا يا ننوش. تعملي الرز هلا؟ عيني. اما رح تفضي اللحمة؟ تستخدمي المرق تبع اللحمة. ايوه السلطة مو؟ السلطة حماتي هي طيبة للفتوش والله. لا لحقته. هي الصورة كثير طيبة مع الفتوش او مع السلطة. شو صار؟ ايوه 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 ننوش. فلفل، ايه فلفل. حمد يا حياتي تفضلي تفضلي. انا عم بعمل هيك يا عم تروح هيك. نزل كزبرة. لا هي كزبرة مو؟ ما وصيتيني على كزبرة، منين جبتيها؟ جبتيها من هون، يعني كنتي نسيانة اغراض. Okay. جرحتها. جرحتها. نزلي. العيش. العيش، العيش، لا العيش هذا. ايوه. والله لناكل ميبوس غير شكل. ميبوس مظبوط؟ حركي حركي. اللحمة ما نزلتي المرقة. مرقة لازم اصفي لك اياها. لازم تجهزي المي اول يا عمري. اطلع من المطبخ. هذا صوتك الداخلي. اطلع من المطبخ. ايوه. ها؟ ما سمعت. يا عيني عليك يا حماتي اللي تحت. شوف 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 شوف. الله الله يطول عمرك. هون هون هون. شوي، لا بده. بده شوي. ما بصير؟ لك هون انا قلت مشان الشكل. عشان الشكل. طالع برا. صوتهم الداخلي هي وحماتي. يلا يا ننوش. يا بسم الله، بسم الله الرحمن. Okay. يختي، يختي. بسم الله الرحمن الرحيم. عم تكب برا. لك شيل المساكة نانسي. والله حرقتيني. يا حياتي، حاطة المساكة هاي اللي بإيدك، حاططيها محل ما عم تكب المي. شو صار؟ صار تكب لبرا. شو في؟ دعوتك يلا لبكرة. اشتريت مرة تساعدني والمي سخنة وما تحترق. انت اللي عم تحرق، انا حرقتك؟ طب انا ماني شايف. لك انت عم اقول لك وقفي، حاطه انت هاي، حاططيها مكان ما عم تسكب، صارت تكب لبرا، عبينا الغاز وحرقتي جوزك، كل مرة بتحرقي جوزك. حرقتني. لك ايش عملت؟ حرقتني. لا يا بنتي ما لك حق. لك عم اقول لها واقفة شيلي الهي من قدامها، حاطه ايدها مكان من مكان ما عم تسكب المي، لابسه كفوف سيليكون. إيه انا ماني حاطط شيء بايدي. ما سمعتك، اسف. والله انا مشانك يا عمري عم اقول لك واقفة شيلي بس المساكه من قدام الهي. خلاص هاي المي اللي بدك اياها. لسه ما طلعت الروائح، هلا بس ينحطوا البهارات، جيبي لي بهارات الميبوس. الرز مع الكزبره كثير طيب. اوه. انا هاي اول مرة يا عيني عليك يا نانوش. كثير طيب الرز. هلا انا انعزمتي وقتها نفسها رفيقتك اللي سالتيها، وقتها عزمني اخوها، طلعنا على البر وعملوا ايه، ما حطوا كزبره وقتها، هذاك دجاج، ايه دياي دياي، ايه ما حطوا بوقتها. شو اسمه، بس والله احلى مشوار طلعنا. وين طبخنا؟ على الحطب، جايبين حطب وهيك على الرمل، والله قعدة وسهرنا وكانت احلى، وصار برد مثل هالايام يمكن بتذكر، الله يذكره بالخير. هلا هون وين هاي البهارات؟ رحنا بوقتها ابوكي، ابوكي كان معنا، كان معنا عمي، رحنا بوقتها. نحط من البهارات. هاي البهارات جبت لك اياها؟ ايه لانه ما فيها بهارات. لا لا ريحتهم، شمي شمي ريحتهم طيبة كثير. لا لا طيب، هالبهارات هي اذواق يعني واحد بيبقى، بس الاساسيات مثلا فليفله، الكزبره، هاي الامور، عرفتوا؟ هلا بقى نغطي. طب ايش رايك تحطي اللحمة من هلا؟ تسمعي مني؟ تستوي وهي جوا، مو بتستوي قصدي، بتنطبخ وهي جوا، بتتشرب اكثر. لا عمري، عمري ردي علي. بحياتي بدي ارجع اعملها اسكبها واحط اللحم فوق. انا الفكرة من شان هاد هاي البهارات وهي بتتشرب اللحمة. ما فيها بهارات. اخذ من هاي عرفتي؟ طالع برا. انا بحكي عنها، هذا صوتها الداخلي قلت لكم. عن جد اطلع لبرا، عن جد اطلع لبرا، وترتني. هلا انا عم بقترح، يعني انا ما عم بغلط، غلطت شيء؟ لا. سالتها ما بتزبط، قولي لي ما بتزبط يا حماتي، مزبوط؟ يا عمي بتزبط، بس انا ايه بدي احرق ايدي وارجع احط اللحمة. لا ما عم تحرق ايديك يا عمري، ما عم تحرق، بس جربيها رد. ورجعت تعذبت، صار اللحم كله صار تاكل يا عمي. طب هدا تمشي بهدا ماشي. بدك تحطي فليفله كمان؟ نحن بنحب على فكرة هن لا تكتري مشان الاولاد، بنحط شطه فوقها نحن. الرز انت شو بيعملوا؟ عرفتي ليش واحد بيهري اكثر؟ عرفتي؟ الاولاد بيحبوه هيك. المندي تبع، المندي تبع اليمني هذا بينشفوه يمكن. خلص خلص اعمليه بلا ما نتدخل، انا شو بدي بدي بلا ما ننزع الاكل وتعال. هلا شو كان عندنا مقبلات بدنا نقلي الكبه يا جماعة، انتم عم تصفوا التكييف، انا كثير شوب صار. ما بعرف مين طفى، لا شغال. بس ما حرام امشي حال. لا هي بدك تحطي.